اخوان، وحق الرب الا عشت وشفت كمية الحقد اللي في بنادم اللي في العالم كامل، وما عمري شفت الكمية ديال الحقد ديال واحد خونا اللي دخل واحد النهار لدارنا وكلا، وواحد النهار اللي دخلت لدارهم وكليت. انا تندير بداكشي اللي كليت اللي قداتو الوالدة ديالو، وكندير بالوالد ديالو، وما كنبغيش نعفاط ونوراك وسميتو. تقول اجي نجرو لشي جهة اخرى زوينة، يمشي يبني شي حاجه، يدير حتى هو شي startup. تيجي بنادم تبقى تيقول لك بالدليل بالدليل. اين دليل عندك الصاد؟ الا عندك الدليل اجي ندوزو للمحكمه، ذكرني بسميتي، قول لي سيمو لايف انت عندك سيتات البورنو، ولا ذكرني بسميتي هكا، واجي ندوزو انا وياك للمحكمة ورينا الدليل. هذاك واحد كان هاكا ال site واحد ال période، كاين شي واحد حل site تاع البورنو سيمانه ولا جوج سيمانات ملي كنت كنقرا في ال sixième، في ال sixième ماشي الباك، في ال sixième، في ال sixième، في ال sixième كنت مريزيرفي ال domaine بسميتي اللي مشى لي، لان ما كانش عندي باش نخلص ديك الساعة. وعندي ال dossier، حاط dossier، داير انا dossier لهاد خونا هذا. ويلي انا مقصحك معذبك، اش درت معاك الساط؟ اش درت معاك الساط؟ راه بعض المرات كيكونوا شي حوايج في الحياة كنفهموهم غلط. يقدر انت في واحد المرحلة الحياة كنا تفاهمنا غلط، باش تبقى تتصل بواحد اختنا اللي هي كنحترمها بزاف، اللي هي حنان امجاد، في واحد الوقيته تبقى تقول لها لا ما تكونيش مع السيمو لايف، لا راه السيمو لايف نصاب. انا راه حنان امجاد راه صديقه ومن سنين ما شفتهاش، وتبقى انت تتصل بها وتعاود لها هاد القصص هادو وداك الشيء، لا وما تمشيش معاه. فين حنا كنا مسافرين صاحبي، كنا غاديين لواحد l'événement في تيزنيت، ودارت السنين وجات قالت لي راه امين اشنو قال لي عليك، اشنو قال لي عليك، اشنو قال لي عليك، وتعاشرت معاك دابا عامين وما لقيتش فيك الا ولد الناس. انا ما عرفتش كاع هادشي راه كيطرا من ورايا بزاف د الحوايج، ماشي غير معايا هي، ماشي غير معايا هي. نفس القضية كنتي درتيها مع سهيل الشاديني. شفتي معايا سهيل الشاديني في شي ستوريات اشنو درتي زعما انت؟ الو خويا رد بالك من السيمو لايف، عندك السيمو لايف. حاقد ولا ما حاقد؟ حاقد. على انا ما باغيش نحقدك، علاش انت حاقد؟ واش كاينه شي حاجة؟ اجي نفريو لهذا الحساب هذا، ولا جبدني بالسميه خلينا ندوزو للمحكمة صافي نفرقوا هادشي. ماشي وا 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 هذاك لا ما نقول لا قول سميتو، قول سميتو حقدك صافي قولها. الو عندك سيمو، دازت السنين، الرجولة هي اللي كتبقى. دازت السنين وجا ريح معايا قال لي اخويا السيمو، كان اتصل بيا امين ديك الوقيته قال لي 1 2 3، ولكن اخويا على مر السنين داز بحالو بحال حنان امجد، قال لي على مر السنين داز خويا ما شفتي كي الرجولة صافي، وهذا الشيء اللي كاين. وعلاش اخويا انت كدير هذه الخدمة الخبيثة ديالك، كتبغي ديما تهدم بنادم وتحفرو؟ انا ما عمري قلت هاد الهضرة، وكتبقى كتقول شي حاجة في اللايفات ما عندها لا راس لا رجل. واش عندك معايا شي حساب شي مشكلة؟ اجي ندوزو للمحكمة، ندوزو للمحكمة، دعوه قضائية كذا داكشي نقي، واللي عنده شي حساب ياخذو. اما هاد طا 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 طا، انا كنحاول نصنع منك راجل، كنحاول تنقول لك امين واش عندك شي مشكل معايا؟ واش علاش داير لك هذا الحقد هذا؟ علاش انا محقدك؟ راه كلشي ولا عارفك حاقد. قال لك تجيو عندي كتقولوا لي انا حاقد، لا لا حاقد اصاحبي، راه باينة في وجهك اصاحبي حاقد. ما كتحاولش تصنع شي حاجة، كنحاول انا نصنع منك راجل، كنقول لك دور دور الصاد، نساني انايا، دور سير صنع شي حاجة تستافد منها الامة، يستافد منها المغرب، وراه في يديك وراه عندك potentiel. وكنقولها ما مرة ما جوج كان داك ال potentiel ما شفنا منه والو. كنقول لك يا ودي الله يهديك، دور شي جهة اخرى، اجي نفع هاد الامة، اجي تنمشيو حنا كنخدمو حتى كنخدمو. انت شنو مريح مريح وكتجي تبغي تكلاشي الخدمة اللي درنا وما كتكلاشيهاش بصح، كوني كتقول هي الحقيقة والله تنحترمك، ولكن ما تقدرش. راه كتبقى كتقول بزاف ديال الهضرة اللي كون هي كتكون حقيقة نجلس ونتناقش معاك وتعجبني. المشكلة كتقول شي حاجة ما كايناش. داو جوج ديال الناس، دينا 5 ديال الناس، ما ديناش جوج ديال الناس. وكنتمنى انت دي واحد تجلسوا معاك وتصرف عليه وتقابلوا وتعلموا شي حاجة وتسجل ديك l'expérience، تقول لهم ها انا خديت هذا المواطن ها كي كان ها كي رديتو. ما كديرش وكتجي كتبغي تهدم كلشي. دينا 5 وهاد العبد هذا هو اللي صرف عليهم، والعبد هذا هو اللي تكلف بكلشي، ودوك ال5 تجي كتبقى تقول وقال لك دوك الجوج، انت في راسك هي جوج، انت ما في راسك ما يتعاود، ودوك الجوج قال لك داروا الملاير، داروا millions of dollars، هكا كطلع في لايفات millions of dollars. احنا قلنا millions of dollars، حنا قلنا فرعون نهار دخل وكل شيء، لحقاش حنا كنعرفوا واحد النهار ممكن تستدعونا للتحقيقات ولا شي حاجة. قلنا دخل ب5 المليون هي اللي دار، وعندنا كل شيء عليه الادلة، 5 المليون مغربية، 5000 وشي حاجة الدولار، الثاني دار شي 3000 وشي حاجة الدولار، الثالث واش 3000 وشي حاجة. كنا مشاركين كل شيء وراه باقي كل شيء كاين. ونهار بدينا التحدي، الناس اللي متابعه معنا التحدي، قلنا الهدف هو نجيبوا خمسة ديال ولاد الناس ويوليو يدخلوا اكثر من 10000 درهم. تنقول لهم انا كنتحمل المسؤولية في 10000 درهم، والهدف ديالنا من التحدي هو نصنعوا واحد المواطن يريح في دارهم من بيتهم مع والديه ويخدم ويدخل اكثر من 10000 درهم. ما عمر قلنا millions of dollars. حنا ما كنبيعوش العجل، حنا ما كنبقاوش طاطا طاطا على حقاش ممكن واحد يجي يشدني من هضرتي. واحد النهار يشدني شي واحد من هضرتي يقول لي اجي هاد الجملة هادي تبتها لي يا خويا، عطيني عليها ما يفيد. بحال الجملة اللي كنضل تنقول، حنا COD Network كدير ملايين الدولارات كل اسبوع وكنحولوهم للناس مغاربة وجزائريين ومصريين. واش ما يمكنش يكون التحقيق معايا في هذه الجمله؟ ممكن. علاه تنقول داكشي؟ علاش كنقد كنديروا ملايين الدولارات كل اسبوع في COD Network وكنحولوها لمغاربه وجزائريين ومصريين وباقي الدول واغلبهم مغاربه. يعني حنايا، ماشي انايا بوحدي، هادشي اللي كنتمنى تمشي تصنع حتى انت شي team ودير شي شغل كبير تفيد هاد البلاد. الحمد لله مخدمين. انت اش مخدم؟ شكون اللي مسجل في ال CNSS؟ شكون اللي مخدم؟ بغيتي نعرف اش اين وظائف خلقتي في هاد البلاد، اشنو درتي في هاد البلاد؟ ما عطيتي والو لهاد البلاد. راه عطيتي يا صاحبي 90% هضره. راه ممكن دير 90% انجازات، 10% هضره، ولكن عطيتها الهضره. ال potentiel ديالك ممكن تضربني انا في 10، ولكن ما ضربتي حتى لعبه. ها هي ال COD Network، الحمد لله اليوم في اكادير مخدمه اكثر من 300 الناس. ها هي يوكان اللي كتضل كتشكى عليها، ها هي في الرباط مخدمه من احسن الكفاءات في المغرب، شي كدا و50. انت اشنو خدمتي؟ انت اشنو درتي؟ انت شحال كيدخلوا معاك الناس؟ ما بغيتش نقول والو لان باقي كنتسنى منك الخير، ما باغيش نحطمك، لان ديما تنقول هذا السيد هذا واحد النهار غادي ديال الله. خويا امين، فوتني، دور ال parabole شي جهة اخرى، سير صنع، سير صنع كيما صنعنا، سير دير شي حاجة وحسب معايا، حسب. تنقول لك المغاربة كل سيمانه كيديروا des chiffres d'affaires في دول الخليج بملايين الدولارات. شكون اللي تح لهم هذه الفرصة هذه؟ هو هذا العبد والناس اللي معايا، يحيى وراقي والناس اللي خدامين معنا اليوم كاملين. انت اشنو قدرتي تعطي للمغاربه؟ هاد المغاربة سنويا كتحول ملايين الدولارات. راه ممكن تشد من هضرتي، ولكن كلشي عليه الادله. ملايين الدولارات كنحولوا سنويا للمغرب، كيستافدوا منها مغاربه. وتصور معانا وتجي يقول نصاب، قول سميتي وقول نصاب باش ندوزو للمحكمة نتفاهموا. قول سميتي وقول نصاب باش ندوزو للمحكمة نتفاهموا واش حنا فعلا نصابين. راه نصاب، راه حنا كنحولوا ملايين الدولارات سنويا. وتصور معايا شي واحد تيتسالني 62000 دولار، شي واحد تيتسال الشركة 30000 دولار، كيتسال ما تحولاتش ليه. واش ما هادشي يدير لينا boom في الانترنت؟ ما كاينش، لان ما ناصبين على واحد في دولار واحد، ما داينوش لعباد الله. وكتبقى عطاها الهضرة الخاويه تما اللي ما مبنياش على des bases. راه تلاقى معايا في شي débat، تحط كاع ديك الهضرة ديال millions of dollars، ديك الراق، ها شحال بارطاجينا، 5000 دولار، هذاك داك داك دا قلت طا طا طا. انت راه انت كتخايل ولا شي حاجة كتبغي تلصقها لينا. على حقيقة حاقد، خاص تحيد منك الحقد عاد ندوزو لشي حاجة اخرى. زيدك تيك توك، واه تيطلع يشقر في تيك توك، كون دار millions of dollars يطلع يشقر في تيك توك. راه ورينا للناس شحال كيدخل في تيك توك، راه هو مبلي بتيك توك، راه كان يوميا تيطلع اربعة المرات في النهار، راه الحمد لله ولا احسن. وكتجي كتقول لي انا ما رضاش يكون عندي تلميذ بحال هذاك. علاش ما ترضاش يكون عندك تلميذ هذاك؟ راه النواور. يعني انت ما عارفش الشعب، ما عارفش الشعب نتايا، ما عارفش اللي كيضرب التيبا واللي كيضرب الجوانات وكذا. هذاك راه النواور، ما تيكمل ما تيشرب. علاش ما رضاش يكون عندي تلميذ بحال هذا؟ فرعون راه تيمثل واحد الطبقة كبيرة من المجتمع. علاش ما ترضاش يكون عندك تلميذ بحال هذا؟ راه حنا، انا ما كنتش، انا كنت نقول لهم لا الدراري، انا نتحط مع فرعون مستحيل، حنا ما نتفاهموش. ولكن الصديق ديالنا زهير، واش انا كنت ضد فرعون وبرقل؟ الصديق ديالي انس كان ضد فرعون وبرقل، تنلقاو ما كاينش شي point ممكن نتلاقاو فيه. عاد جا الصديق ديالنا زهير، حنا قلنا له بغينا نجيب واحد السيد بناي وواحد الطالب، هادو تيشكلوا اكبر شريحة في المجتمع. جا قال لنا لا، نتوما غالطين، انا عشت في كازا، عشت في الكاريانات، عشت شفت شي حوايج نتوما ما شفتوهمش، خاص تجيبوا شباب. راه حتى الاخر غادي تساليو مع هذا السيد هذا ايوب اللي كان بناي والاخر طالب جامعي، وغادي يقول لك هذاك الشيء كامل تمثيل وهذوك غير صحابكم. قال لنا جيبوا فرعون وبرقل، وباش نوافقوا خدا هذا الامر شهر ديال تجي وجيب، لا ما يمكنش، مستحيل. والحمد لله جبناهم. ملي جبناهم توشينا واحد، عاد عرفنا راه كاينه واحد طبقه كبيرة في المجتمع بحالهم اللي ما عمر نزلتي عندهم. اللي دابا كنزل في كازا درب كبير كدا، كلشي يقول تبارك الله عليك اخويا السيمو، هادشي سمعتي هادشي يومين هادي، وخليك من الهضرة ديال الحقاده، بنادم راه ما عنده، مازال انت نقدتي جوج. وباش نلخصوا هادشي ما نكثروش بزاف، ساهله. ذكر سميتي، ذكر سميتي، ذكر سميتي، ولا كتب عندك، كتبها عندك، فهمتي؟ كتب سميتي وكتب حدا اللي بغيتي، صاحب موقع بورنو، وشارك كاع ديك ال data اللي عندك، شاركها كامله، شاركها. انا كنقول لك كون راجل، راجل ليك انت راجل وفضحني. علاش no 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 no، عندي ادله، دير ليه dossier. اش تيدير هاد الهضرة ديال دير ليه عند جمع عليه dossier، dossier، دير عندي dossier، او انت داير عليا dossier. انت DST ولا انت la DGED ولا شكون انت؟ دير dossier، يعني انا محقدك. هادو هما اللي من المهمات ديالهم يديروا dossier، يعني انت مقاسحك. وبالتالي قول سميتي وجيب حدا داكشي اللي باغي تقول، قول صاحب مواقع بورنو، قول اللي بغيتي، قول انا راه نصاب، نصاب، قولها وغادي ندوزو للمحكمه. وديك الساعة اخويا نتمنى انا، فهمتي، تنتمنى تربح الدعوه، تنتمنى ان شاء الله تربح الدعوة ودوز عندي. ومن جهة حاقد، راه بنادم راه عارفك حاقد، ما عندكش باش تنكرها. واش كاين شي واحد ما حاقدش كيهز التليفون يتصل بهادي وعندك ويتصل بهذا؟ كنسى لك داكشي ديال 2013 و 2014 وكنساو داكشي اللي فات، ولكن راك حاقد. هي كنحاول الحقد ديالك ندورو لك شي جهة اخرى، تمشي تقابل شي شغل. اما اخويا من جهة تيدخل مع المغاربه، راه انا كندخل المغاربه، كاين فرق. انت اخويا اللي كتدخل مع المغاربه، انت اخويا اللي دار لهم تما الاستشارة ب2 ريال، دوزو عندي 500 درهم، 300 درهم، وجالس كتحلب من المغاربه. اما انا نتحداك الصاد، نتحداك تجيب ليا واحد حول ليا درهم. تيبيعوا الدورات، انا كنبيع الدورات. اخر دوره كانت معاك انت، وانت اللي زرفتيني، وتمنيت كل ما لقاتناش كاع الايام وتهنينا. انت اللي زرفتيني وانت اللي خرجتي عليا باش درنا ديك الدوره، اما كنا ما نديروهاش، وكانت اول واخر دوره درنا. وديك الساعة جي من وراها، جي من وراها، كان داكشي 2013، جي من 2013 من وراها وانت بادي، ومن 2014، من 2014 تم جاي جيب لي مغربي واحد، مغربي واحد حول لي درهم، درهم. بغيت تجيب لي مغربي واحد حول لي درهم، غنسد انا هاد الانستغرام ونسد كلشي ونمشي بحالي. كيبيعوا الدورات، كيبيعوا لكم الدورات، الدورات اخويا كنعطيهم فابور، ما كنبيعوش حنا الدورات. تيبيعوا لكم، جيب لي مغربي واحد حول لي درهم، نعطيك 10 المليون الدرهم شيك، نقول لك هاك تستاهلها لانك راجل جبتيها. ما تلقاش. ولكن انت اجي اللي كاع عليك بزاف ديال المغاربة تيحولوا، جالس كتبيع ليا تما الاستشارة كذا كذا كذا، جالس كتاخذ فلوس عباد الله. اما انا كنعطي لعباد الله، نجيب لك بالادله، ملايين الدولارات كنحولوها سنويا للمغاربه. ما تقدرش. هادشي اللي بغيت نصنع منك، ممكن انت دير عشرات المرات ديال هادشي اللي كندير، ولكن ديتها في الخوا الخاوي، ديتها في الهضرة الخاويه، ديتها ضيعتي حياتك وباقي مقابل لي داك الحقد. واش فيك الحقد صاحبي؟ سير خرجوا في الخدمه، سير فيد به المجتمع. هادشي اللي كنديروا حنايا، ما كنبقاوش كنطرادوا. وما جيتش دابا تنقول لك انت وانت وانت، انا بغيتيني ندوز للمحكمه، اني دابا عطيتك حتى مناش تشدني. سير اخويا دير بيا دعوه ديال هذا نصاب كبير، قال لك اخويا راه كيحول المغاربة ملايين، الشركات ديالهم كتحول المغاربة ملايين الدولارات سنويا. سير دير دعوه وديك الساعة نعرفوا شكون هو النصاب. حنا اخويا راه كنفعوا المجتمع، خدامين ليل ونهار، خالقين عدد ديال الوظائف، امه ديال الاسر خدامه معانا. فرعون وبرقل وداكشي درنا واحد ال big impact اللي انا كنت contre الفكرة وما عمري كنسبها لراسي. اليوم هذا تنقول زهير، وديما كنسب العمل لصحابو، ما كنشفرش العباد الله ديالهم ونسبوا لراسي ونجلس ندوي بها. انا كنفهم في حاجة وحده، ما كنفهمش في كل شيء، وما تيستشروش معايا الناس في كل شيء. بغيتي تدو في ال e-commerce وال internet marketing، مرحبا نجاوب. شي حاجة اخرى كنجاوب لا اخويا ما كنفهمش. ماشي كنبقى نجاوب هنا وهنا وهنا وكندوي في كل شيء وكنفهم في كل شيء، والمشكلة ما عندكش حتى شي معطيات. كون جلستي شوية ما تلقاش. قال لك قالوا بلي الدراري في الطالون ربحوا millions of dollars. اش الهضره؟ اش التخوار هذا؟ وحنا خدامين ومقاتلين، وكيجي واحد ولد البلاد تيبغي يبعثر لك كلشي. راه تبغي تخرمز الصوره، والصورة الحمد لله راه واضحة والسلسله هذه تنزل. وديما كنشاركوا مع بنادم من الاخر، تجي من سابعا، لان كلشي كيتفضح مع الوقت. كما تنقول لك ملايين الدولارات، هذه راه كلمة ما ساهلاش. اللي انت شتي مليون ديال الدولار، طاطا فينا هما هذوك اللي قال لهم مليون ديال الدولار، عندهم مليون ديال الدولار، لان انت باقي اصاحبي كتجفف في الارض، باقي كتجفف، باقي كتجفف الانترنت. انت خدام شاد الشفاف كتجفف الانترنت، هادشي اللي تدير. باغي كانت تطلع، باغي تطلع للفوق، تحكم، تولي انت هو المدير، ولكن انت باقي شاد الشفاف جالس تما يا تيديروا ملايين الدولارات. قلت لك قرا الكاسول. علاش بقى فيك الحال ملي قلت لك كاسول؟ علاش بقى فيك الحال؟ عرفتي علاش؟ حيت انت حاقد، حاقد، وفيك اصاحبي واحد السم، وحق الرب ما شفتو في العيالات، قسما بالله. داك السم اللي فيك العيالات، وحق الرب ما كنشوفهم مسامين، وحق الرب ما فيهم السم ديالك. لان اخويا راه ما عمري شفت شي مراة طرا بيني وبينها شي مشكل ومشات ما بغاتش تنساني. شنو درت ليك؟ تابعني في الحياه. الو حنان امجاد عندك طاطا دواسه، هاد الهضرة الدواسه راه قلتيها ليها صاحبي، راه من 2013 19 دواسه طاطا. الو سهيل الشديني، الو ما خليتيش من اتصلتي. دارت السنين وجات حنان امجاد، الله يعمرها دار ديك السيده، الله يعمرها دار. خويا السيمو رد بالك، واحد جوج ثلاثة داز دابا عامين على هادشي، جيت غير نقول لك طاطا طاطا، وهذاك راه اصلا دار معايا واحد جوج ثلاثة كذا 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 كذا. سهيل الشاديني نفس القضيه، دازت السنين، داز شي 3 سنين ولا 4 سنين، قال لي خويا السيمو انا نقول لك واحد القضيه، هذاك السيد كان اتصل بيا قال لي واحد جوج ثلاثة طاطا، وراه كلشي الحمد لله. شي ملي كتكون معقول يقدر تخسر ليا السمعة اليوم، ولكن راه كلشي كيتعرف غدا كلشي. وانا راه ما جالسش هنا نهار ولا ليل، انا راه جالس هنا حتى نهار نموت، انا راه كاين لك هنا. ديما كنقول لك وكنعاود نقول لك، دير شي حاجة تستافد بها انت وفيد بها المجتمع، لان المجتمع محتاج ناس اللي قادرين يتحركوا، عندهم l'énergie. عندك l'énergie خاصرها في الجهة الغلط، تنوض دير شي حاجة حتى انت تولي تحول. انا نحول ملايين الدولارات للمغاربة من على برا، تدخل بالعملة الصعبه، وحتى انت تدخل عشرات المرات داكشي اللي كندير. للاسف ما درتيش. اشنو درتي لهاد البلاد؟ والو. par rapport اشنو ممكن دير لهاد البلاد؟ بزاف. اشنو درتي؟ والو. ضايعين فيك من الاخر. وملي كنجي كندوي معاك بحال هكا شنو كدير؟ تنوض تجاوبني انايا حكا انا عندي جوج ولاد، هو ما عندوش الاولاد لانه ما قادرش يولد. يا ودي النقاش، يا ودي شوف المستوى النقاش فين كان. انا ما قادرش نولد، قول سميتي وقول هاد الجملة هادي ونتلاقاو في المحكمه. ما كتقول سميتي كتبقى، فهمتي؟ بغيت انا نفريو هاد الشيء من الاخر، وباغي نشوف فيك يا دير شي حاجة يا غادي نتلاقاو في المحكمة ونساليو حنا هاد النقاش هذا، نحطوه عند حد ونسالي. لا واحد كا عنده domain name، كان عنده اللي كانت عندي، كنت نقرا في ال sixième، شحال دازت العدد ديال السنين، كان عنده واحد ال domaine بسميت عائلته، كان داير فيه site ديال البورنو. هذاك واحد خونا بحالك كان تيقرا معنا في نفس ال lycée، ديما تيهاكي ليا ال domaine لان انا كنت حمار، وتيردو بحال هكاك. وشحال كيبقى هكاك؟ واش كاين شي واحد حل site ال porno سيمانه جوج وتيعاود يرجع؟ تنعاود نتقاتل معاه نردو، تيبقى شهر. هادو هما المدات. واش كاين شي واحد كيحل site تاع البورنو سيمانه وجوج ولا شهر؟ واش كاين شي واحد تيحل site تاع البورنو اللي كيحلو وشحال الربح؟ راه انت هو اللي اديتي الفساد للمجتمع، لانك تقول لهم هذا السيد كيربح من site ال porno. دابا اليوم بزاف الشباب كيتواصلوا معايا، تيقول لك خويا حتى انا بغيت ندير site تاع البورنو. شكون اللي روج للدراري ولاو يقادوا site تاع البورنو؟ انت اخويا. انا نتهمك في هادي وسير للمحكمه، سير للمحكمه جري. انا تنقول لك انت اخي راغب هو اللي خليتي الشباب يديروا site ال porno، انت جري. راك ما عارفش المجتمع، راك ما عارفش المجتمع وغالط في المجتمع. المجتمع راه كاينين شي ناس راه لا حول لهم ولا قوه، وانت كتجي كتقول لهم هذا السيد هذا اللي مصوفي وبخير وكذا واللي تيبان لكم ال top راه هي ب site ال porno. فين هو هاد ال site ال porno؟ شحال دخلنا من هاد ال site ال porno اخي؟ كاين site تاع البورنو حل سيمانه، شحال تدخل في هاد السيمانة هادي؟ اللي هكا واحد بحالك بنفس العقلية ديال اجي نسوه السمعة ديال هاد خونا هذا في ال lycée، راه دارت ليه بزاف المشاكل في ال lycée. واش كاين شي واحد عباد الله تيقرا في ال lycée؟ ترجع ليا للتاريخ، كنقرا في ال lycée، واش كاين شي واحد كيقرا في ال lycée وحال حال site تاع البورنو بسميتو وتيدخل ال lycée؟ وراه تضحكوا عليا التلاميذ اصاحبي، راه هادشي لان داك خونا بغى يشوه ليا سمعتي بحالك تماما. واش كاين شي واحد داخل زعما هذا فخر هذا؟ تجي انت كتقول لهم لا راه داك الشيء بالبورنو، كاع دوك الفلوس اللي دار كاملة بالبورنو. يعني اشنو كدي؟ كتخلي الشباب، كتدخل لهم الفكره، تيمشيو تيحلوا مواقع البورنو، وانت هو السبب. خلينا اخي من هذا الحقد هذا، وراك حاقد، وبلا ما تبقى راه حاقد، وبنادم تيقول لك راك حاقد وكتبقى تيبقى فيك الحال. راه الدليل تجي تبغي تقول شي هضره باش تبرهن، كتزيد تتغرق راسك. انا راه جمع عليه dossier، والملامح ديال وجهك انا جمع عليه dossier، تيدل هادشي على انك حاقد حاقد. انا ما جامعش عليك تصويره وحده، ما وانا ما كنسوقش لك كاع. انت جامع عليا dossier، انا ندير لك dossier في هذا ال PC هذا عندي، بالرب لا حلمتي، بالرب لا حلمتي. انت دير ليا dossier عندك، حاقد. وانا كنقول لك خليك من هذا الحقد هذا، نوض دير شي حاجة زوينة للمجتمع، فيد المجتمع، المجتمع يتنفع منك، تبان منك راه ممكن دير. ولكن للاسف ما مشيتيش في الاتجاه الصحيح، بقيتي عاطيها الهضرة الخاويه، وكتجي كتبغي تتهم الناس بشي حاجة اللي انت دايرينها. فلوس المغاربه، انت تدخل فلوس المغاربه، انا ما كندخلهاش بالدرهم المغربي، انا ما كناخذش بالدرهم، انا خدام في دول العالم وكنضربها بالدولار وكندخلها لهاد البلاد هادي، انا قيمة مضافة لهاد البلاد هادي، انت كتاكل هنا. نوض اخاي دير شي حاجة زوينة فيد المجتمع. والله اخويا شوف اخر مرة ملي قلت لك راك كاس ولا شنو قلت لك حدا، نوض اخويا دير شي حاجة. شي حاجة تفيد المجتمع، وانا غادي نجي نبارك لك. كنقسم لك بالرب الجليل حتى نكتب تبارك الله هذا الشاب شنو دار، بحال راه ما عمري عرفتك، واجي نبارك لك. وانا راه قلتها عند الرمضاني، راه ما عنديش مشكل معاك، راه انت عندك مشكل معايا، راه انت اللي حاقد. تيجيو الناس يقول لك حاقد ما كتبغيش. نوض معلم، دير شي حاجة مفيدة تفيد بها راسك انت الاول وتفيد بها المجتمع، حتى انت تولي تدخل ملايين الدولارات لهاد البلاد هادي سنويا، تولي تعطيها للشباب شي حاجة، شي بحال السعودي نيتورك. ممكن هذا الكلام هذا نتحاسب عليه وانا قد عليه، ولا كتب سميتي ولا قول سميتي وخلينا ندوزو للمحكمه، راه القانون فوق كل شيء. اما راه الا بغيتي نبقاو في اللا قانون، او حق الرب الى نوليو في العيد الكبير من الاخر، فهمتي؟ راه اللي غادي يطرا هو العيد الكبير، كنقسم لك بالرب الجليل حتى العيد الكبير غادي يطرا. لان اخويا باش تظلمني انايا وتقول عليا انا نصاب وانا كنحول ملايين الدولارات سنويا للمغرب، فين هو هذا اللي جا قال لك ديت ليه مثلا 60000 دولار 30000 دولار؟ ما كاينش. وبالتالي هادشي تيدل ان ما دينا حتى دولار لواحد، وبالعكس وحتى واحد ما خلصني. قلت لك جيب لي الدليل ان شي واحد حول لي شي دوره شي فلوس، جيب لي درهم واحد من 2014 حتى اليوم وانا كندير هاد ستوري، تجيبوا لي، ما كاينش. وبالتالي كيبقاو two choices. سير اخويا قابل خدمتك، الله يسهل عليك والله يوفقك، وانا ما تسني ندعي معاك. هادي واحد. جوج، جبدني بالسميه نمشيو للمحكمه. اما راه تبقى جالس كتظلم فيا وتبقى مرة مرة تجي تجي لي داك النكر ديال العيالات وداك الشيء، والله وحق الرب ما تنبغيش نخسر الهضرة، وحق الرب تاجي نعيد انا وياك قسما بالله حتى تشوف العيد الكبير قدامك. العيد الكبير كنقسم لك بالرب الجليل وبرب الكعبة، العيد الكبير، العيد الكبير غادي نعيدو انا وياك ان شاء الله وحق الرب. هاني انا مقابل خدمتي وداير اللي عليا ومقاتل وتنحاول نردك للجهة الصحيحه، سير حتى انت دير بحالي. انا السعودي نيتورك تنحاول نجرك لهاد الكلاشات هادو. السعودي نيتورك مخدمه اكثر من 300 الناس، 300 اسره، سير دير بحالها، غادي تفيد المجتمع اصاحبي. واخا دير هي 20 راك تفيد المجتمع. وتنطمح من هنا لاخر السنة نفيدو اكثر من 1000 الناس ولاو خدامين معنا بشكل مباشر. يو كان اليوم فيها اكثر من 50 ديال الناس، سير دير شي حاجة. دابا يو كان ما كيكلاشيهاش البراني، كتكلاشيها هي انت. يو كان ما فيهاش ما يتعيب، انت اللي كتعيبها. علاش انت عندك مشكل شخصي معايا؟ علاش كتدخل المشاكل الشخصية فسميتو الو حنان؟ ما تدخلش المشاكل الشخصية وتدخل فيها ناس اخرين وشركات اخرين وكذا، وما تحاولش تهدم. عموما ما تحاولش تهدم، حاول تبني، وهذا الشيء هو اللي ناقصك. حاول تبني، الله يرحم لك الوالدين. انا هاني خدام كنبني وغادي كنبني وقاتل، وحاول انت تبني، وهكا غادي نزيدو لقدام. ما كانش راه وإلا جيتي لشي débat تقابلنا، راه اي سؤال غادي تطرح غادي نعطيك جواب وغادي تسكت وغادي ترتاح، تقول ما درتش بحساب هادشي. مولينكس، دير نقاش على مولينكس، حكا فرعون مولينكس، واش ممكن شي واحد يدير 2 ديال المليون في النهار بمولينكس؟ اجي اخويا غنبدا معاك الحساب من الاول. 2 المليون في النهار هي عبارة عن chiffre ودرا في الخليج، وكلشي مصور في ديك السلسلة اللي خدامين دابا كنمونطيوها باش تنزل، وتنزل ان شاء الله وتفرج وعقب لينا عليها حتى هي، الله يجازيك بخير. وغادي تشوف مناش دار الفلوس، اشنا عرض باش دار الفلوس، شحال باع، اين دولة كذا. ماشي المغرب. هو ملي رجع للمغرب ما دارهاش في تايلاند، ما دارهاش في تايلاند. ملي رجع للمغرب قال لك خويا خويا انا خدام، بان لي نستغل هذا ال personal brand ديالو نبيع بها مولينكس، ندير اشهار المولينكس، راه محطوطة عندكم في السعودي نيتورك affiliate ندير. انا اش قلت ليه؟ الله يسر، لان حنا ديما ما عندناش ما نخبيو. سير دير اشهار المولينكس، اللهم اشارة مولينكس ولا شركة القمر. فرعون كان حياته كاملة كيدير اشهار لشركة القمر، ما نسميهاش، كيدير اشهار لشركة ديال القمر، ما عمر دويتي عليها تقول واه علاش كيديروا اشهار لشركة القمر تا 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 تا، وكان كياخذ 2000 درهم. دابا ما حسن داك الاشهار ديال مولينكس اللي داروا وتليفرات 26 مولينكس اللي دخل فيها 2600 درهم، ولا يدير اشهار هو يتيستا راسو، يتيستا راسو، راه جاو الالاف les commandes، راه كلشي ممكن يتحاسب عليه. ورينا اخويا هاد الالاف les commandes، كاين اللي كيسبو، كاين اللي تيشكرو، كاين اللي كذا، وكاين الناس كومونداو من عنده وتليفرات لهم، ناس معقولين، ودخل 2600 درهم. واش ما حسن 2600 درهم حلالا طيبة وزائد الفلوس اللي كيدخل في الخليج من التجارة الالكترونيه، وما بقاش كيدير الاشهار ديال الشركة القمر الا نادرا، ولا كيطلع لايفات الا نادرا. ما حسن هكا؟ ولا انا ما نبغيش كاع يكون عندي فرعون تلميذ. حنا كنحاولوا نقادوا ولاد عباد الله بقد ما قدرنا.